السلام عليكم مشاهدين ديالنا، المشاهدين ديالنا، مرحبا بكم معنا في حمدان. وعندكم ديما جديد. اليوم غنقدم لكم طريقه تحضير les pastichos. نتمنىكم تشاهدوا معنا من الاول حتى الاخر، تشاهدوا معنا les ingrédients ديالنا باش كنصاوبوا ال pastichos. غنقدم لكم واحد بواحد. ثم مرحبا بكم معنا. كتشاهدوا la mise en place ديالنا هي هذه. هذا béchamel، mozzarella، jambon، poulet French، poulet pané cornflakes. Déjà وريناكم الطريقة باش كيتصاوب هاد ال crunchy crispy. خليكم معنا من الاول حتى الاخر. كتشاهدوا نديرو فريد ديالنا بيشاميل. كي كتشاهدوا غادي نديرو poulet، نصاوبو لكم échantillon الطريقة يعني، وخليكم معنا من الاول حتى الاخر. الشكل النهائي ديال كنزيد الفرماج. ثم نزيد شوية la sauce. ثم نزيدو ديال ال jambon ديال fumé. ها هو الطريقة، ال sauce، fromage. دابا crunch كاين mix، كاين viande hachée، كاين بزاف les marques على حسب كل واحد شنو بغا. دابا حنا خدمنا لكم هاد ثلاثة les échantillons هذا باش تشاهدوهم معنا. نتمنى ينال الإعجاب لكم. petite sauce عاوتاني، جهة من الفوق، جهة من التحت، على حسب. من بعد fromage mozzarella. كتشاهدوا هذا الشكل هذا. نتمنى ينال الإعجاب ديالكم هادشي هذا. مرحبا بكم كما وعدناكم، ديما كنجيبو لكم جديد. هادو هادي pastichos، الشكل النهائي ديالها. هادو l'emporter، هادو كيكون كيجيو بحال هكا gratinés l'emporter. كتشاهدوا تيكونوا واجدين حتى l'emporter. كاين اللي بيع l'emporter، كاين اللي sur place. هنا دابا ندير الاعجاب ديالكم ومرحبا بكم ديما مع الشيخ محمد. نتمنىكم تبارطاجيو اكبر عدد ديال ال partage ويجيبوا بحال هكا اكسبويت يكون جديد باش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. شكرا للمتابعين ديالنا والمتابعات ديالنا، مرحبا بكم.